السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسله مطبخ ام نضال، ومرحبا بكم في فيديو جديد. وهذه المره فيديو ماشي ديال وصفه، هذا فيديو ديال المشتريات. فمشتريات اللي كنت كل مره كناخذ شي حاجه جمعتهم وصورتهم، ولكن صورتهم اكثر من شهرين هادي وما كتبش انني ننزلهم لكم، ندير لهم المونتاج وننزلهم. فهادو مشتريات اللي خديتهم من محل فاروق، اللي كما شفتوا راني نزلت لكم لايف معاه ديال الجديد اللي عنده. هادو مشتريات ايضا من عنده. كاينه ايضا بعض الاشياء اللي نتوما كتسولوني عليها، كنستعملها بزاف، كتسولوني منين خديتها، غادي تشوفوها معايا. ايضا الاله ديال العصير او اللي كنحضر بها هذوك لي جو ديتوكس حتى هي غادي نشوفها معكم. ففيديو اللي منوع. وايضا بغيت نجاوبكم على بزاف كيسولوني واش انا كندير الاشهار المحل ديال فاروق. اول شيء غنقول لكم هو ان المحل ديال فاروق ما محتاجش الاشهار، هو عنده الفيس ديالو، هو كيدير الاشهار للسلعه ديالو. انا هذاك المحل كنتقدى من عنده، السيد كيجيب سلعه نقيه، كيجيب الجديد دائما. فانا كيعجبني الجديد، فدائما كنلقى عنده فيما نمشي كنلقى شي حاجه جديده. حتى لي برودوي كيكونوا كاليتي او لا ماركات مزيانه. نتوما كتسولوني منين كناخذ، انا كنجاوبكم تنقول لكم ها المحل اللي كناخذ من عنده. كاينين محلات بزاف، ولكن انا غالبا كنتقدى من عنده. بالنسبه للاثمنه، فالاثمنه ما كنعطيهاش لكم، اولا ماشي كلشي اللي كنبقى عاقله كنعطيه لكم. اللي ما كنعقلش عليه راه ما كنقدرش نقول لكم الثمن، لانه ما غاديش نخاف نغلط. وحاجه اخرى، انني كناخذ ملي كنتقدى كناخذ شحال من حاجه، فما كنبقاش عاقله على كلشي. هو كيجمع لي التوتال ديال داكشي اللي خديت، ما كنبقاش عاقله على لي بري كاملين. وهذاك الشيء علاش درت لكم نيت لايف، باش تشوفوا باش شحال من حاجه تعرفوا الاثمنه ديالها. فبلا ما نزيد نطول عليكم، غادي نخليكم مع الفيديو، فرجه ممتعه. اول شيء اللي كتشوفوا عندي كنستعملهم بزاف وكتسولوني عليهم. فعندي هذا الكاس اللي بشيته ديال البيض اللي كندهنوا به. فكما كتشوفوا كنديروا البيض في الكاس وتنسدوه وكنخلطوا، ديك الشيته اللي داخل هي كتخلط لنا البيض. ما كنحتاجوش اننا نضربوا البيض ديالنا بفورشيط، ومن بعد كندهنوا به. فهذه كنت خديتها في بيم، كتعرفوا المحل بيم، كانوا جابوها في دوك لي برودوي اللي كيجيبوا نهار الجمعه، كانوا جابوها. كنت مشيت انا يمكن بعد الجمعه وكنت لقيتها وخديتها. كتسولوني ايضا على هذه ديال اللي كنغابي بها الفخوماج، كما كتشوفوا هي هذه. فهذه خديتها، هذه راه كنت صورتها لكم ديجا في الفيديو ديال اول فيديو ديال المشتريات، لانه دائما كتسولوني عليها، كنت صورتها لكم فيه. هذه خديتها من مرجان يمكن اكثر من 6 سنين هذه باش خديتها. فما عرفتش دابا واش مازال، وما عرفتش الثمن ديالها. وهي رائعه باش تغابيو بها الفخوماج. هذه ايضا بزاف اللي كيشوفوني كننزل القهوه، القهوه اللي كنخفقها اولا كندربها بهذه الاله في انستغرام، كتسولوني عليها. هذه خديتها من ايكيا، الثمن ديالها 10 اولا 12 درهم، هذا هو الثمن ديالها. كتخدم بالحجرات، فكتضربوا بها الحليب ديالكم، كيدير لكم فكيدير لكم ديك الرغوه، وكتزيدوا القهوه ديالكم رائع جدا، وكتقدموا القهوه ديالكم كتجي رائعه. واللي متبعيني في انستغرام راه كنت مصوره فيديو ديالها. عندي ايضا هنا لا فيوتين، بزاف منكم تيسولوني على لا فيوتين. فهو هذا رقائق الفيوتين او لا كريب دونتيل. فهادو اشياء اللي كنتلقاوها في المحلات ديال مستلزمات الحلويات، وانا خديتهم. هادشي كلشي اللي غادي نوريكم خديته في محل فاروق. هادو كنستعملوهم في لي غاطو ديالنا، كنزينوا بهم. رقائق مقرمشه، وكتاخذوها الثمن ديالها كتاخذوا من 5 دراهم 10 دراهم اللي بغيتو. هادو ايضا حبيبات مقرمشه كيتسموا لي بريزيليان، هما المذاق ديالهم قريب للوز مهرمش، وكيجيو مقرمشين. حتى هما كيداروا في لي غاطو كلاسيك، كيعطيو القرمشه. تزينوا بهم لي صابلي ديالكم، فماشي حبوب الصابلي باش ما تشوفوهمش تقولوا واش حبوب الصابلي، لا هادو مختلفين على حبوب الصابلي. عندي ايضا هنا الملون مجفف او لا البطيخ، هذا خديته باش نحضر لكم به واحد الوصفه. عندي ايضا هادو انواع ديال لي باط، وكما شفتوا في اللايف كنا شفناهم في من المحل. فهذه لاباط تيراميسو، انا كنت خدمت بها شحال من وصفه. هذه لاباط ديال القهوه او لا موكا، فهذه رائعه جدا، وغادي نحضر لكم بها واحد الوصفه. عندنا لاباط يوزو اللي كنت حضرت بها ديك لا تارت او سيترون. وهذه لاباط صابلي اللي كنخدموها في لي صابلي. هادو كنتو شفتوهم في اللايف. عندي ايضا هنا
هذه لاباط غوز المذاق ديال الورد. فهذه غالبا تجي في الورد اللي كنزينو به الا بغينا نكهو لاباط ديالو. وعندي هنا لاباط بيستاش، حتى هي كنت خدمت بها في لا طارت او سيترون اللي كنا درنا فيها لا كريم بيستاش. عندي ايضا هنا الكاكاو. فهنا بغيت غير نوريكم، وكنت ديجا وريتكم هذا كاكاو، يعني جوج انواع ديال الكاكاو. كاين الكاكاو الفاخر اللي هو النوع الجيد، هو اللي في البلاستيكه كما كتشوفوا اللون ديالو مفتوح. نوري لكم كما كتشوفوا هنا في التفصيل باش تشوفوا الفرق. وكاين الكاكاو العادي فلونه مغلوق ولكن ما كيبقاش نوع جيد. يعني الكاكاو الاخر اللي كتشوفوا اللون ديالو مفتوح كيبقى المذاق ديالو وحتى الريحه ديالو مجهده رائعه. يعني هنا لقيتو يعني هذا الكاكاو الفاخر فكيجي افضل في لي غاطو ديالكم. عندي ايضا هذا المول، هذا مول ديال الكيك كما كتشوفوا، يعني في ديك الديكوراسيون هو يعني كيعطينا شكل جميل في الكيك. عندي ايضا هادو دي مول اللي كنت خديتهم شحال هادي في الفا 55. فكاين هذا المول تا هو كما كتشوفوا هذا الشكل ديالو. ان شاء الله غادي ننزل لكم الوصفات. بالنسبه للمول الاول الداير انا محضره كيك غادي ننزلوا لكم قريبا ان شاء الله. وهذا ان شاء الله غادي نحضر لكم حتى هو في وصفه. وهذا اللي كنا شفنا فيه داك البريوش اللي كنت نزلت لكم كيجي غولي. فهادو دي مول. وكاين المول الرابع يعني نسيت ما صورتوش لكم هنا، هو كيجي على شكل نصف دائره على شكل كره، يعني في داك الشكل ديال الكره. هادو كنت خديتهم من الفا 55 كما قلت لكم، كانوا دايرين بروموسيون. فكنت خديتهم يعني 4 ديال لي مول ب 100 درهم، يعني كيبقى 25 درهم المول. وصراحه لي مول يعني كاليتي مزيانه بزاف، يعني ثقال. عندي هاد القطاعات هادو على شكل اوفال لي صابلي ديالنا او لا الا بغينا نحضروا بهم لي كاليسون. عندي هاد الصوينيه كما كتشوفوا مرايا، هذه دازت مع هاد المشتريات مع كنت خديتها، يعني كانت في الساشي اللي كنت خديت في اخر المشتريات. هذه خديتها من لا كازا، محل لا كازا. هذه زوينه، يعني اللي بغى يديرها بورت بوجي تحطوا فيها لي بوجي، تحطوا فيها لي بارفان ديالكم، او لا تقدموا فيها حتى لي غاطو ديالكم. كما كتشوفوا صغيره يعني متيوله، وثمنها 50 درهم باش خديتها. عندي هاد السيليكون هذا اللي بغيتي تحضروا لي بانكيك لي زومليت هكا على اشكال مختلفه. هنا كما كتشوفوا في الصوره هذا شكل مربع، ولكن انا اللي عندي في الداخل هو شكل قلب. غادي نحلو نوريه لكم. فهذا مازال ما خدمتش به، وكما شفتوا انا ديال لا مارك سيليكومارت، يعني الماركه مزيانه. ان شاء الله غادي نجربو اولا نخدم به ونوريه لكم. هكذا الا بغينا نقدموا لي بانكيك ديالنا على شكل قلب اولا دي زومليت اولا يعني بزاف. ان شاء الله غادي نشوفوا به وصفات. كنحطوه في المقله وكنكبوا الخليط ديالنا في هاد القليبات كياخذوا داك الشكل ديالهم. وهذا مول على شكل مستطيل وفي هذا الانبوب كما كتشوفوا في الوسط باش كيعطينا يعني باش نشرح لكم. كيجي الكيك، يعني الكيك على شكل مستطيل، فكيجي داك الانبوب من الوسط خاوي، ومن بعد كنعمروه بكريم. فانا حضرت به كيك عادي اللي عمرته بكناش الشوكولا. ان شاء الله غادي ننزل لكم الوصفه، وان شاء الله غادي نحضر به وصفه اخرى قريبا وننزلها لكم. وكنظن ان الثمن ديالو 100 درهم. وهادو قطاعات يعني باش نزينوا لي صابلي ديالنا ولا لي غاتو ديالنا. هذا مول اللي كنت حضرت لكم فيه الطارت او سيترون بالكريم ديال البيستاش. فكما كتشوفوا هذا يعني الفيديو مصور قبل من هذاك قبل من هذيك لا طارت، عاد كنت بينزل. فهذا هو المول اللي استعملت، راه كنتو شفتوه في الفيديو اولا في الوصفه ديال لا طارت سيترون. هذا ايضا سيليكون كما كتشوفوا، سيليكون عادي اللي غادي نحضر به واحد التحليه اولا واحد الكيك بارد غادي تشوفوه قريبا. هذا بزاف منكم كان كيسولوني عليه، مدلك الومنيوم ثقيل تقريبا فيه كيلو اولا كيلو ونص. كما كتشوفوا انه كيدور بوحدو، فهذا كيصلح يعني نطلقوا به العجين ديالنا، وكيصلح اكثر لاباط فويتي، فكيعاون انها تطلق مزيان. رائع رائع جدا. فهذا كنت خديته شحال هادي، والثمن ما عقلتش بالضبط، كان 170 او 180 درهم.
فهنا شحال من حاجه جبتها نصورها لكم مع هذا الفيديو باش ماشي كل مره نبقى ننزل الفيديو. دونك جمعت شحال من حاجه يعني حتى اللي كنت كنستعمل من قبل. هادو دي مول اطار كما كتشوفوا بهذا الشكل، فيصلح لي صالاد البسطيله. هذا المول الملكي اللي كنا حضرنا فيه السفه، هذا مول ديال البسطيله. هذا يعني غتكونوا كتعرفوا الشكل المربع اللي كان قبل، هذا بشكل مستطيل. وانا محضره يعني صورت بسطيله مازال حتى هي مكتب ننزلها لكم، غنزلها لكم في هذا الاسبوع ان شاء الله. كما كتشوفوا بالصينيه ديالو يعني كتعاون اننا تسهل علينا اننا نطيبوا البسطيله. بالنسبه للاطار الاول ما قلش الثمن ديالو، بالنسبه للمول الملكي فكيدير 80 درهم، والمول ديال البسطيله فكنظن ان المول 150 درهم، والصينيه ديالو ما قلتش على الثمن ديالها. وهذا ميزان اللي كنخدم به يعني كتشوفوه بزاف. وكانت واحد الاخت يعني كنت واعدتها انني ننزل ليها نصوروا ليها، فتعطلت عليها، كانت طلباتو لي يعني بغات تشوف هذا الميزان، وكنت سولتو عليه حتى في اللايف، فخديته من محل فاروق، خديته 200 درهم صراحه. يعني يستاهل ثمنه لانه رائع جدا. فكما كتشوفوا فيه يعني كيتعلق، يعني كتعلقوا في ديك اللي كتكون في الكوزينه، يعني ديك العلاقه اللي كتكون في الكوزينه، ومعاه الكتاب ديالو اللي كيشرح يعني كيفاش تخدموه. وايضا فيه تعبروا الغرام، تعبروا المليلتر، تعبروا يعني حتى وحدات اخرى كاينه فيه. هنا عندكم يعني ملي كتكونوا كتعبروا ممكن توضعوا الحاجه تعبروها وتعاودوا ترجعوا الا كتبغيتوا تزيدوا عليها. مثلا عبرنا الدقيق وبغينا نزيدوا عليه السكر، فكنرجعوا كنعبروا الدقيق وكنرجعوه للزيرو باش نعبروا السكر. يعني دائما الدقيق موضوع فوق الميزان، فرائع رائع جدا في الخدمه ديالو. وكنتمنى انه يعاود يجيبهم لانه ما بقاوش عنده. وهادو الوحدات كما قلت لكم اللي فيه الغرام، ايضا تعبروا بالمليلتر، تعبروا بوحدات اخرى. دي الاله اللي كتسولوني عليها بزاف، اللي كنحضر فيها لي جو، خصوصا اللي كيتابعوني في انستغرام كنزل لي جو اولا لي ديتوكس. فهذه هي ليكستراكتور، ماشي سنترفيوجيز وانما اكستراكتور. هي اللي يعني كنوضعوا الخضر، ما كنزيدوا لها لا ماء لا والو، وكتعطينا غير لو جو ديال ديك الخضر اولا الفاكهه اللي حنا وضعنا. دي صورتها نزولا عن الطلب ديالكم، فانا ما كندير لا اشهار لا والو، لانه هذه الاله اصلا شراها راجلي في يعني في موقع الكتروني، يعني في الانترنت، فتلقاوهم هنا في المحلات ديال الالكتروميناجي. خصكم غير يعني تعرفوا هكا تكون ماركه مزيانه. والو تخيك اللي كيحل لينا ديك الخضره ولا الفاكهه اللي وضعنا باش كتخرج لنا غير لو جو. وهنا كتخرج لينا مصفيه، لانه كما كتشوفوا هذه الصفايه اللي فيها. وهكذا كنركبوها، وفيها جوج ديال الكيسان كما كتشوفوا، واحد فين كيخرج لو جو والاخر اللي كيخرج منه يعني البقايا ديال ديك الخضره اولا ديك الفاكهه. وهذه باش كندفعوا الخضره ديالنا اولا الفاكهه ديالنا باش كتنزل لتحت. وغادي نخلي لكم يعني الرابط ديال الفيديو اللي انا كنت صورت فيه حضرت واحد لو جو ديال الرمان وغادي تشوفوا. فكما قلت لكم جوج كيسان، واحد كينزل لينا فيه لو جو والاخر تينزل لينا فيه البقايا ديال الخضره اولا ديال الفاكهه. وهذيك البقايا ديال الخضره اولا ديال الفاكهه فاستيوس انكم كتستعملوها كماسك لوجهنا. يعني حنا عارفين الفوائد ديال الخضر وديال الفواكه، فحتى هي ما نتنفعوا منها ما تضيعش. يعني بعد ما صور فيديو يمكن بشهر كنت قديت من بعد وقلت نزيد نصور لكم اشنو خديت، يعني اخر حاجه خديت. فكما كتشوفوا عندي هنا هادو اقماع، فكما كتشوفوا هذه بواط اللي فيها اقماع متنوعه، يعني اللي كتعطينا اشكال متنوعه. وان شاء الله كل مره غادي نخدم شي واحد غادي نوريه لكم. فبالنسبه للثمن ديال هاد البواط كان 100 درهم، ففيها 24 راس كما كتشوفوا اولا 24 قمع. هادو ايضا دي بلاستيك اولا ديال دي بوشا دوي لي جو طابل. وهي صراحه راه كتخدم، يعني تقدروا تخدموا بها شحال مره، ماشي يعني ترميوها من المره الاولى، فراه كتبقى مزيانه غير تغسلوهم مزيان. كما كتشوفوا هادو صغيورين يمكن كيديروا 10 درهم اولا 50 فرنك. وهذا راه كنوريه لكم فاروق في اللايف، هذا مول ديال الطوست اللي كيتزاد وكيتنقص، يعني على حساب شنو بغيتو تحضروا به. الا بغيتو تحضروا به طوست صغير اولا كبير، ايضا تحضروا فيه الكيك، تحضروا فيه بغيوش. فالميزه اللي فيه هو انه كيتزاد وكيتنقص. عندي ايضا هنا غادي نوري لكم، واخا ديجا شفتوهم، هادو دي بابيون اللي كنزينوا بهم لي غاطو ديالنا. كنت وريت لكم في الطاقط اللي كنت حضرت زينت به.
وطبعا كيتقالوا لانه مصنوعين اولا مصوبين بالورق ديال الازيم وبملونات غذائيه. هادو شوكولا كيتباع بحال هكا كما كتشوفوا، يعني كيجي شوكولا على شكل دائره وفي ديك الحفره. هادو كيصلحوا للتزيين، وكنت وريتهم يعني شفتوهم في الفيديو ديال الطاغط. يعني هذا الفيديو كان خصو ينزل قبل عاد كتب انه ينزل. هادو ايضا دي بات، فكنا شفناهم في اللايف. هادو هادي بات ديال الفريز، وهادي بات ديال لي فروي دو بوا اولا لي فروي روج، فماشي دي زاغوم وانما دي بات. فراه شفتوا في اللايف يعني انه كاين فرق بيناتهم. هادي بات ديال البنان، وهذه النكهه ديال اللوز مخلطه مع النكهه ديال الزهر. هادو هاي غالبا كتخلط باش نستعملوها في الكاطو ديال اللوز. هذه قشره ديال الليمون معسله. هذه ايضا البودره ديال اللوز. فانا كنت يعني وريتكم مشتريات كما هي، يعني كما خديت. هذه بات داموند، هذه بودره سي ام سي. لاش كتصلح لاباط ديال السكر. الا بغينا نحضروا بها ورود كيجيو واقفين كنزيدوا لها هاد البودره سي ام سي، اولا كنستعملوا الكام بيست. يعني الا ما كانش عندنا الكام بيست كنزيدوا هاد البودره للباط ديال السكر وكنخدموا بها. هذه صوص باربيكيو. فهادو يعني وريتهمكم حتى هما مشتريات اللي غتلقاوهم عند فاروق، واخا يعني اشياء اللي مالحه كتلقاوها عنده. هذه كما كتشوفوا خضر مجففه. الا بغيتو تستعملوها مثلا في لي سوب ديالكم، ايضا غادي نعطيكم وصفه اللي غادي ندخل فيها هاد الخضر مجففه. ايضا ممكن تزيدوها الكفته ديالكم اولا تزيدوها في الخلطه اولا في الشرموله ديال الدجاج ديالكم. هذه ايضا كنتاكي البودره اولا العطريه ديال الكنتاكي ديال الدجاج. هذه عطريه اولا المروزيه ديال الدجاج. وهذا السيليكون اللي خدمت فيه لي فلورونتا كما كتشوفوا. هو هذا كانت سولات عليه واحد السيده في اللايف، قالت لي باش نخدموا البيمس، يعني يصلح البيمس يصلح الفلورونتا. فهذا هو السيليكون. طبعا النوع ديالو نوع جيد سيليكون مارت، يعني راكم شفتوا في اللايف الانواع اللي كاينه. فالثمن ديالو كيبقى بين 60 70 درهم، ما عرفتش بالضبط. المهم هذا هو الثمن ديالو، لانه كيكون هذا السيليكون الماركه مزيانه تيكون شويه غالي. فكان هذا هو الفيديو ديال المشتريات اللي كما قلت لكم صورته مده هذه وعاد كتب ننزلوا لكم ان شاء الله. الا بغيتوا تشوفوا المشتريات اللي خديت النهار ديال اللايف خليوا لي في التعليقات وان شاء الله غادي ننزلوا لكم. والى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.